عليكم قناة الوطنية، مرحبا بكم، نشكركم على هذه الاستضافة. معكم ال coach سمير من قاعة الرياضة بيكا سبور بن عمر. اليوم باذن الله ان شاء الله رانا رايحين مع واحد les adhérents هنا في قاعة الرياضة، نوضحوا بعض الامورات اللي تقريبا les athlètes يديروهم comme une faute، بصح ما يكونوش جايبين خبر كيفاش يبدلوا la technique تاع ال mouvement. تبعوا معنا وشكرا. Voilà très bien. شوف كيما هنايا عندنا واحد la faute يديروها بزاف les adhérents بلا ما يجيبوا خبر. Par exemple خدم، تشوف هاد ال écrasement هدايا تولي la technique تمد الخدمة lombaire au lieu باش تمد لل dorsaux. انت par rapport واش راك تخدم dorsaux، هو الخدمة راهي هنا، بصح لازم اهبط شوية، ميل شوية هنا، تحبس، ترفد راسك، اجبد. Voilà يقدر يتريشي شوية l'athlète نهار يكون داير ال lourd بزاف، يبدا ال écrasement تاع lombaire باش يجبد dorsaux. بصح كي تكون la charge bien maîtrisée ما لازمش يديروا هذه c'est une faute، يديروها تقريبا كامل وفي كاع les techniques وكاع les mouvements. اخدم دوكا normal. Voilà très bien. Voilà رفد شوية راسك، هايلة. Voilà très bien. هذه هي النصيحة اللي نقدروا نمدوها لخونا هذا و les adhérents كامل. ودوك نوريو تكنيك واحدة اخرى. شوف voilà هذا mouvement، bon c'est un mouvement de base، يعني généralement الناس كاع يحبوا يديروه parce que عنده اهمية كبيرة في la partie تاع l'épaule arrière. شوف هنايا les fautes، هنا premièrement ال coude ديالو كيفاش راهو fléchi، شوف رجلو وين راهم و la position ما تجيش هكا droit. نحبسو هنا، نحبسو باش نريكتيفيو à l'aise. Voilà très bien très bien، راسو مرفود. L'écrasement اللي راهو دروكا هنا راك تحس la différence par rapport avant، كان ال bras ديالو يخدم ال côté تاع ال pec، la partie هنا تاع ال bassin كاع يديروا des efforts هكذا، كلش راهو fixe، راهي تخدم غير la partie تاع épaule arrière. يعطيك الصحة.